السلام عليكم البنات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. هذا اول فيديو راح على رايي الشخصي في اجهزة تصفيف الشعر، que ce soit le séchoir، les Babyliss، la brosse chauffante، كلش. وهذا رايي الشخصي وتجربتي الشخصية مع شعري. انا نحكي مع البنات اللي شعرهم خصوصا جاف كيما شعري واللي احنا نستعملو بزاف les séchoirs. المهم راح نبدا لكم باول Babyliss، هذا اللي استعملته عندي مده، شريته c'était en 2011 البنات، en 2011 شريت هذا le Babyliss ومازال قاعد عندي حتى اليوم. هذا الروعه، نوريكم la marque تاعو اللي هي Babyliss. هذا البنات الا قدرتوا تشريوه شريوه، parce que franchement rien à dire، والله روعه ويشد ومازالو من 2011 حتى اليوم يخدم لي bien. شريت تاني موراه هذا اللي هضروا عليه بزاف بالبخار. الصراحة عادي، ما يخلعش، هو صح يليسي tout، mais ما يخلعش. زعما هذا presque كيما هذا، ما كانش différence كبيره. الحاجة اللي فيه مليحة ce qui فيه هذا صغير، هذا تقدر تديه معاك في voyage ولا يصلح لك، يصلح لي عندها la mèche، يصلح لي شعرها قصير دايرة coupe garçon ولا هذا يصلح لها. هذه la boîte نتاعو، وشريته غالي par rapport لهذاك، par rapport اللي وريته لكم هذا الاول. هذا شريته غالي، هذاك شريته واحد 450 وهذا شريته 1 مليون 300. هو مليح صراحة مليح، بصح انا je trouve بلي الاخر لو كان خليت الاخر بزاف عليا، كيما نقولوا باش الواحد ما يخسرش دراهمو. المهم البنات نهضر لكم على les séchoirs. هذا تاني البنات Serioti. انا les séchoirs اللي يعجبوني بزاف c'est Serioti. هذا شريتو زمان، شريتو en 2010 واقيلا، مازال عندي ومازال خدام، مازال يخدم bien. مديتو ليما وشريت هذا اللي خرج la boîte نتاعو، هذه هي، وراني نخدم بهذا. هذا top تاع ال top. البنات اللي رايحين يتزوجوا، البنات اللي راهم يتزهجوا، ماذا بكم تشريو le séchoir هذا Serioti 4200. هذا top تاع الصح، تمشطي به خطره c'est pas la peine تعاودي ديري coup de peigne. هذا fort بزاف، يخرج شعرك يخرجو كيما lisseur. هذا البنات je vous conseille تشريوه. هذه la boîte نتاعو ويدير 500 mille. البنات انا باش نبوكلي شعري استعملت هذا. هذا الصح كامل نعرفوه وكامل شريناه بكري، mais انا عطاوهوني cadeau كي شريت بزاف على مول حانوت cosmétique، عطاهوني mais ما استعملتوش. mais هذا كيما على بالنا يخسر من الاستعمال الاول ولا الزوج يخسر. L'essentiel انا شريت هذا، هذا en même temps lisseur en même temps boucleur. صراحة هذا رايي فيه شباب مليح، يقعد عندي مده ملي شريته يخدم bien وسخون تاني. نرجعوا la brosse lissante. La brosse lissante pour les filles اللي شعرهم كيما شعري، اللي شعرهم ناشف، اللي شعرهم لازم له سيشوار. هادي c'est du gaspillage d'argent. هادي شريتها في la marque Babyliss ثاني parce que نحب la marque هادي و la marque هادي صح صح تشد لك، تقعد des années des années. شريتها 600 mille، بالنسبة ليا انا خسرت دراهمي فيها، مش ما عندها حتى فايده للشعر كيما تاع هادي. تصلح للشعر اللي يكون عندها شعرها رطب صراحه، ماشي الشعر اللي يكون كيما تاعنا اللي لازم له سيشوار في الاول من بعد عاد هادي تفوتها وما عندهاش زعما ماشي efficace حتى لتم. المهم هذه البنات شريتها 600 mille. اللي شعرها lisse ننصحها بها، اللي شعرها حرش ولازم له séchoir c'est pas la peine. وهذه هي، ان شاء الله البنات la vidéo تعجبكم، وان شاء الله يا ربي ديروا لي abonner وتعجبكم la vidéo وتبقاو على خير البنات.